السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا وليس أمرا، يا ريت تروحون على بنتي شيمو، نزلت فيديو جديد، طبعا فيديو جميل جدا ومفيد لأصحاب الدايت، يا ريت تروحون عليها. بارك الله بيكم وجزاكم الله ألف ألف خير. وأحب أقول لكم أنه زيادة المشاهدات طلعت لا بالعنوان ولا بالمحتوى ولا بالصورة المصغرة، طلعت كلها على الله سبحانه وتعالى. يعني هو رزق، مسألة رزق وبس، يعني حسب خبرتي حسب تجاربي لاحظت أنه شغلة المشاهدات هي رزق. صح لازم نكون شاطرين بالعنوان وبالمحتوى وبالصورة المصغرة، بس هو بالأول وبالأخير مسألة رزق من الله سبحانه وتعالى، فالله يرزقنا ويرزقكم جميعا، اللهم آمين يا رب العالمين. وأحب أذكركم مرة ثانية، يا ريت تروحون على بنت شيمو صاحبة قناة بكل بساطة مع شيماء عطية، وتشاهدوا لها هذا الفيديو الجميل. طبعا أشكركم أني، بارك الله بيكم وجزاكم الله ألف ألف خير، تسلموا لي. طبعا راح أكتب على الفيديو كلمة روتيني هم للتجربة، صح احنا نقول يعني بالأول وبالأخير أنه الرزق على الله، بس راح أكتب كلمة روتيني وأشوف. روتيني طبعا اليوم هو أني تغديت وتعشيت الحمد لله، يعني الغدا صار بعد الظهر، هو غدا هو ريوق، وتعشيت الحمد لله. أو تكلمت مع بنتي شيمو طبعا بالتليفون، وسويت بعض الشغلات اللي أقدر عليهم، طبعا بالإضافة إلى الصلاة وقراءة القرآن، والحمد لله والشكر على كل حال. وأشكركم أني طبعا، بارك الله بكم، جزاكم الله ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.